حافظ جنيد من الصف الثاني من القسم الخاص أن يأتي إلى المنصة ويخطب خطبته حول الموضوع التوحيد. تفضل. الحمد لله الواحد الأحد، والصلاة والسلام على النبي المبعوث إلى الأحمر والأسود. أما بعد، رئيس حفلة المعطر وزملاء الكرام، أيها الحضور، إن التوحيد أنواع، والنوع الأول هو توحيد الربوبية والحاكمية، وهو الإفراد بأن الله رب كل شيء ومالكه ورازقه وحاكمه، وأنه المحيي والمميت والنافع والضار، له الأمر كله، وبيده الخير كله، يفعل ما يشاء ويحكم ما يشاء. وقد حكى الله عن المشركين أنهم مقرون بهذا التوحيد لله وحده، كما قال تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. وقال تعالى: ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقال تعالى: ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. فهذه الآيات وأمثالها تدل دلالة قاطعة على أن الكفار يعرفون الله ويعرفون ربوبيته ويعرفون ملكه وقهره. أما النوع الثاني فهو توحيد الأسماء والصفات، وهو الإقرار بأن الله رب كل شيء، وأنه الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له المشيئة النافذة والحكمة البالغة، وأنه سميع بصير، على العرش استوى وعلى الملك احتوى، وأنه الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. وهذا القسم من التوحيد وحده لا يكفي في حصول الإسلام، وبعض الكفار يقرون بهذا النوع وبعضهم ينكرون. قال زهير الشاعر الجاهلي في الإقرار: فلا تكتمن الله ما في نفوسكم ليخفى ومهما يكتم الله يعلم. النوع الثالث هو توحيد الألوهية، وهو إخلاص العبادة لله من المحبة والرهبة والدعاء والاستغفار. وهذا التوحيد هو الذي تضمنه قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين، وقوله تعالى: وما ربك بغافل عما تعملون. وقال الله تبارك وتعالى: فاعبده واصطبر لعبادتي هل تعلم له سميا. وهذا التوحيد هو أول الدين وآخرها، وهذا التوحيد هو أول الدين وآخره وظاهره وباطنه، هو أول دعوة الأنبياء والرسل. هذا معنى لا إله إلا الله، فإن الله هو المعبود بالمحبة والخشية والإجلال والتعظيم. ولأجل هذا التوحيد وخلقت الخليقة وأنزلت الكتب وأرسلت الرسل. هذا معنى لا إله إلا الله. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. متفق عليه. فالذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يعبدون ولا يقدسون ولا يبتهلون ولا يسجدون لغير الله أحدا
ولا يسجدون لغير الله أحدا وإنما يخلصون بالله وحدا فهم أهل التوحيد حقا. اللهم اجعلنا من أهل الحق والهدى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.